لو افترضنا مثلا ان حضرتك مسافر الساحل مع عيلتك وعايز توصل خلال 3 ساعات عشان تستلم بدري وتلحق اليوم من اوله، فعشان تضمن انك تحقق ده هتكون عينيك بتراقب مؤشر السرعة طول الطريق، وهتقيس تقدمك من خلال النقط اللي انت بتوصل لها مع الوقت. يعني مثلا هتكون في ماستر بعد ساعة، وعلى طريق العلمين كمان ساعة ونص، وهكذا. كل دي مؤشرات بتعرفك انت قربت قد ايه من الهدف بتاعك. نفس الوضع بالنسبة للشركات، بيكون عندها objectives أو أهداف عايزة تحققها، وحاطة برضه مؤشرات تقدر من خلالها تعرف هي قربت قد إيه من تحقيق الأهداف دي. المؤشرات دي بيكون اسمها مؤشرات الأداء الرئيسية أو ال KPIs. وال KPIs دي مهمة جدا وضرورية لأي نوع من البيزنس مهما كان حجمه، لأن الشركات مش لازم تستنى لحد النهاية عشان تعرف هي حققت أهدافها ولا لأ. فمثلا شركات الأدوية لما تطلب من مندوب البيع إنه يزور 15 عميل يوميا، ده لأنها حاطة لكل مندوب بيع تارجت مبيعات سنوي محدد عشان هي تقدر تحقق حجم المبيعات السنوي اللي هي بتستهدفه. وعشان التارجت بتاع كل مندوب ده يتحقق يبقى لازم يبيع في الشهر بقيمة كذا، وده ممكن يتحقق من متوسط 15 مقابلة بيع يومية. يبقى أهم حاجة عشان يكون عندي KPIs حقيقية هي إن يكون عندي أهداف عايز أوصل لها. في مقولة بتقول If you can't measure it, you can't manage it. يعني أنت مش هتقدر تدير أي عمل من غير ما يكون عندك القدرة على القياس والمتابعة. طيب، هي أي حاجة ممكن نقيسها ممكن نعتبرها KPI؟ لا طبعا، وهو ده الفرق بين KPIs والقياسات العادية أو الماتريكس. الماتريكس هي أي حاجة قابلة للقياس بشكل عام، زي درجة الحرارة، الرطوبة، الوزن، عدد ساعات العمل، وهكذا. لكن لو المترك ده انعكس على الأداء والنتائج، هنا ممكن يتحول ل KPI. امتى أقدر أقول إن اللي أنا بقيسه ده ممكن يكون KPI؟ أو إيه هي مواصفات ال KPIs؟ بسيط وواضح وقابل للقياس، محدد بقدر الإمكان عشان أقدر أتابعه بشكل دوري، على مستويات زمنية متعددة، يعني أقدر أقيسه على أيام وشهور وسنين، وعلى مستويات إدارية متعددة، يعني أقدر أقيسه من أول العمال ولحد المديرين. وأهم حاجة إنها تكون بتنعكس على النتائج بشكل عملي، وإنها تكون قابلة للتطبيق. فلو شركة مقاولات مثلا وعايزة تقيم أداء إدارة التعاقدات عندها، فممكن تكون ال KPIs اللي هتستخدمها هي نسبة العطاءات اللي رست على الشركة من إجمالي المناقصات اللي تقدموا ليها. وممكن كمان تقيم كفاءة إدارة التعاقدات دي من خلال جودة المناقصات اللي رست على الشركة، يعني مش مجرد عددها، ولكن القيمة المالية ليها وحجم الربح اللي هيعود على الشركة منها. انت كمان كفرد ممكن يكون ليك KPIs على المستوى الشخصي. فلو انت مثلا بتعمل دايت، هدفك او الاوبجكتيف بتاعك ممكن يكون انك عايز تفقد وزن، او انك تظبط مستوى السكر في الدم لو انت مريض سكر لا قدر الله. فال KPIs بتاعتك في الحالة الأولى هتكون مثلا مقدار الكالوريز اللي انت بتاكلها في اليوم، أو عدد الساعات اللي بتقضيها في الجيم كل أسبوع، وعدد الكيلوجرامز اللي انت بتفقدها في الشهر. أما في الحالة التانية هيكون المؤشر بالنسبة لك هو مستوى السكر في الدم. نفهم من كده ان ال KPIs مش ثابتة، وبتتغير حسب الهدف وحسب نوع النشاط اللي بتقوم بيه الشركة. نشوف أمثلة على كده. لو نشاط صناعي مثلا، هيكون ال KPIs المستخدمة هي الإنتاجية أو ال Productivity، كفاءة استخدام الموارد أو ال Utilization، زمن الدورة الإنتاجية أو ال Cycle Time. ولو نشاط له علاقة بالديجيتال ماركتينج مثلا، هتكون ال KPIs المستخدمة هنا هي الكليك ثرو ريت أو معدل النقرات بالماوس، البراند أويرنس أو درجة الوعي بالعلامة التجارية، الكوست بير ليد أو تكلفة العميل المحتمل، الماركتينج بادجت ريشيو أو نسبة ميزانية التسويق. ولو كول سنتر مثلا، فهتكون ال KPIs هنا هي مدة المكالمة، وقت الانتظار أو الكيو تايم، عدد المكالمات لكل يوم، وتقييم ما بعد المكالمة. حتى في الرياضة والكورة بيكون برضو في KPIs، زي ما احنا بنتابع كده أرقام محمد صلاح جاب كام جول وعمل كام أسيست، والأرقام القياسية اللي هو بيوصل لها. دي كلها KPIs بيتم تقييم اللاعبين على أساسها، وبياخدوا جوائز ويتم تكريمهم لو حققوها. ايه هي أنواع ال KPIs؟ أول حاجة leading و lagging. leading دي هي السبب، و lagging دي هي النتيجة. يعني ال leading KPIs ممكن تكون نسبة المنتجات المعيبة أو حجم المرتجع ومتوسط وقت التسليم. دي بينتج عنها ال lagging KPIs زي حجم المبيعات، رضا العملاء، الأرباح، والحصة السوقية. النوع التاني qualitative و quantitative. ال quantitative دي الحاجات اللي بتتعد زي الأرقام والإحصائيات، يعني فيديو زي اللي حضرتك بتتفرج عليه دلوقتي، اليوتيوب بيعمل له إحصائيات زي عدد المشاهدات وعدد مرات الظهور ونسبة تفاعل المشاهدين وهكذا.
اما الكواليتيتيف فدي حاجات ممكن تكون زي الرأي او الوصف او التقدير، زي المكالمات واستمارات التقييم، وزي برضو التعليقات الإيجابية ونسبة اللايكس مقارنة بالديسلايك لفيديو زي ده. النوع الثالث هي الافشنسي والافكتفنس. الافكتفنس هي الفاعلية والإنجاز أو الاتشيفمنت، يعني هل أنت حققت المطلوب منك ولا لأ. أما الافشنسي فهي الكفاءة، حققت المطلوب منك إزاي، حققته في وقت قد إيه، أنتجت مثلا كام قطعة معيبة أو شغل خلصته ورجعلك تاني، وأهدرت خامات قد إيه. إيه هي أهمية الكي بي آيز؟ فهم عمليات الإنتاج بشكل أوضح عشان تكون القرارات مبنية على حقائق من غير واسطة أو محاباة، وعشان تعرف إمتى وفين لازم تعمل تحسينات وتقدر تتابع التحسينات دي بشكل مستمر، تظهر المشاكل وأوجه القصور، تكون عملية الإدارة والتحليل أكثر سهولة، تقدر تقيس النتائج ومدى التقدم. المشكلة إن معظم الموظفين بيحس دايما إن الكي بي آيز دي موجودة عشان تراقبه وتضايقه أو يتخصم له مرتبه بسببها، فدورك كمسؤول إنك توصل له وتفهمه إيه اللي مطلوب منه بالظبط، وإزاي الكي بي آيز دي بتأثر على منظومة العمل بشكل عام، وإزاي ده هينعكس عليه هو كفرد لو اهتم بيها ونفذ الدور المطلوب منه. كده بنكون خلصنا تقريبا أهم ما يتعلق بمؤشرات الأداء الرئيسية. شكرا على المشاهدة، ونتقابل في فيديو قادم إن شاء الله.